بدو الزكي المدرب السابق للمنتخب المغربي قال على زياش بالحرف: حكيم بالنسبة لي واحد من أفضل اللاعبين التي مرت على المنتخب المغربي، موهبته فريدة وأسلوبه عالمي، وكل مرة كيرجع للمنتخب كيبان الفرق، كيبقى ديما الحاسم في اللحظات الصعيبة، وتمريرة واحدة منه تقدر تغير مجرى المقابلة، كيزيد القوة والجودة للمنتخب. كان هذا متابعينا الكرام تصريح ديال الدولي المغربي السابق بادو الزكي حول حكيم زياش. وطبيعة الحال اي مغربي كيخرج ينتقد في زياش فما عندوش الحق، ولا اي مغربي تيقول زياش خايب وما يعاودش يجي للمنتخب، فبغي نقول لك بانك انت غلط بزاف، لأن زياش قدم الشيء الكبير والكثير للمنتخب المغربي. أنا بالنسبة لي الشيء الوحيد اللي ممكن ننتقدوا عليه زياش ونتفق معكم هي ستوريات، جوج ستوريات اللي دار مؤخرا مزامنه مع المقابلة ديال الكابون اللي